Déjà, on reprend la tête, on oublie un petit peu la première défaite, et puis les 3 points, c'est ce qu'on est habitué à avoir. Donc on travaille pour et on se donne au maximum. Et Inch'Allah, ça le fera parce qu'on le mérite de par notre travail. Et on aimerait bien rendre fier le public Wydadi aussi. Oui, c'est de la Champions League, c'est un autre niveau, c'est des matchs toujours un peu plus compliqués. Mais si on gagne. Si on gagne, on est premier, on n'est plus quatrième, donc ça change la donne, donc on fera tout pour gagner, Inch'Allah. Merci beaucoup. De rien. Oui, بعد الاستعدادات كدوز في اجواء مزيانه ان شاء الله غدا خصنا ضروري نحققوا واحد النتيجه الايجابيه اللي هي 3 بوان ونرجعوا حنا الاولين ونمشيو في المسار ديالنا مزيان. كنوعدوا الجماهير الوداديه باش غدا نحققوا 3 بوان ان شاء الله. ولما لا نديو اللقب الرابع ان شاء الله. ايمن غاريدو انت كتعرفو مزيان. هو مدرب غني على التعريف، كلشي كيعرف مدرب كبير غاريدو، وان شاء الله نتمناو نتعاونوا جميع ان شاء الله ونمشيو في المسار ديالنا مزيان ان شاء الله. اخر سؤال ايمن، كنعرفوا اللعابه كاين ديال اي ديبا، يعني لعاب مره ماتش كيعطي مره ماتش ما كيعطيش، ربما في الاونه الاخيره كان شويه الجمهور شويه مقلق على حسوني، باش تقدر تجاوب الجمهور سيرتو انت عنصر اساسي في الفريق. وهادشي ضروري كاين في كره القدم، كثره المباريات وكثره العياء ان شاء الله، ولكن هذا ماشي مبرر باش نتخباو فيه. ان شاء الله نهار الجمعه ان شاء الله غادي نقولوا الكلمه ديالنا ونفرحوهم ونفرحوا جميع ان شاء الله. ما تنساش تشترك في القناه وتفعل الجرس باش يوصلك جديد الفيديوهات من هسبريس.